السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عملتلكوا الرز بلبن الكريمي زي بتاع المحلات بالظبط. ما شاء الله كريمي وتحفه، هتبقي استاذه فيه. من 2 كيلو حليب عملت 50 علبه رز بلبن. تعالوا بقى نشوف الطريقه، وما تنسوش اللايك للفيديو والاشتراك في القناه لو لسه اول مره تشوفي قناتي. اول حاجه هنحط 2 لتر ميه يغلوا على النار. اول ما يغلوا هحط لهم كيلو رز، واحط عليهم كيلو سكر او حسب رغبتك. بالنسبه لي كيلو مظبوط قوي. ومعايا بقى هنا 2 كيلو لبن. السر هنا بقى ان اللبن ما يكونش مغلي عشان ما يفصلش القشطه بتاعته، هو كده كده بيستوي مع الرز. لكن لو غليتيه لوحده مش هيبقى عامل وش الكشكشه بتاعه الرز بلبن دي، عارفينها؟ هيبقى صايص كده. هندوب فيه وهو ساقع معلقتين كبار نشا، معلقتين كبار كريم شانتيه، و6 اكياس فانيليا. وعلى فكرة الكريم شانتيه بينقل الرز بلبن في حتة تانية، جربيها هيعجبك قوي. اول الرز ما يستوي هنضيف عليه اللبن، وعلى نار هادية افضلي قلبي فيه عشان ما يلزقش. طول ما انتي بتعمليه ايدك فيه لحد ما يغلي معاكي، ما تشيليش ايدك. ما شاء الله في الوقت ده بتبقى ريحته جميلة جميلة، بتبقى قلب الدنيا ما شاء الله. وقوامه كريمي جدا زي بتاع المحلات بالظبط. يبقى كده المكونات معانا: كيلو رز، 2 كيلو لبن قدهم مية، كيلو سكر، معلقتين نشا، معلقتين كبار كريم شانتيه، 6 اكياس فانيليا. سهلة وبسيطة ومفيهاش اي حاجة خالص، مش تاخد مننا اي وقت. هطفي عليه واسيبه يهدى 10 دقايق كده. هجيب بقى العلب الحرارية اللي هي بتحط فيها الحاجات السخنة عادي دي، وهبدأ اوزعه فيها بالتساوي. هسيبها مفتوحة لحد ما يبرد تماما، وبعدين اغطيها وادخلها التلاجة. حاجة بسيطة بتعمليها بمكونات كلها موجودة في بيتك، وتكلفتها بسيطة جدا، سواء عملتيها لولادك في بيتك او عملتيها ووزعتيها ساعة الفطار. والله الناس هتفرح بيها جدا. هي حاجة بسيطة، بس عند ربنا اكيد حاجة كبيرة. ممكن بقى لما يبرد تزينيه بشوية مكسرات او فاكهة، اي حاجة عندك، لكن انا بحبه سادة كده من غير اي حاجة. حتى الاكترية عندي في البيت بيحبوا سادة كده. جربوا الرز بلبن بطريقتي، اكيد هيعجبكم ان شاء الله. ما تنسوش تحطوا لي لايك واشتراك في القناة.